قلت له سويت اللي قلت بس لا تسويه، وتعال الليل اشوف شلون اعديه. هدية ميتة تفحها ودم اللي انت منطيه. شقد سحرتني هالصورة اللي مغمض كنت بيه، وهلي شافوني ما انفع. شنو من المغرب اتوجع، صرت ما يبله متخيل ايش مكروه علي تقابله برادوني بس اطلع. انا المفروض تبكيلي، انا مو هيك اتودع. انت اقلام خلصانه الم منك حكي مقطع. اذيتني ودورت شي اقضي بي يوم، وقويتني المرحلة صرت اخر همومي. الله وش احكي لك على الوجع والمشكلة اللي بالقلب بين على هدومي. الله المثل فرصة تجي شا وين تلقاهم. ارهم العينك ضوء وارهم الجرحك دواء. الله وتقول لي ما راهم. الله واحكيها بالمختصر، ميزتك على البشر ساويتني وياهم. الله.